قال له جبار عضلة الحق، سعديه خطيبتك دا تخونك، راح تتزوج غيرك. قلت له سعديه ليش فتح الباب؟ سعديه قمزت من السياج مالتهم، قلت له سعديه ام الوسخ، ليش انت تخونين؟ انت تتزوجين غير شلون؟ قال لي اجاني خطيبها، جيت قال لي امشي منا، لك انا اغنى من عندك، انت فقر ما عندك فلوس، يلا امشي. سعديه شلون تقول يلا ما اريدك انا، كانت تنهزم. وهنا انا لزمتها دق بوكسات طبها، قلت لها تتزوج سعديه؟ لك سعديه هاي زوجتي حبيبتي، انت شلون تاخذها من عندي؟ وهنا انا قررت افتح بسطه مال مخضر، يلا بطماطه طماطه كيلوين ب 500، كيلوين تفاح بصل، يلا عيني اشتري، اليوم لازم اصير غني واروح اثبت السعديه انه انا عندي فلوس. يلا عيني طماطه طماطه بصل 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 ب 500، يلا عن نظيف عن نظيف، بصل بصل ب 500. وهناك رحت على الشارع شفت شدتين بالقاع، قلت اويلي ذني شده، فتذكرت اخذني، قلت لا ذني مو مالات. المهم طقيت صوره المحل، قلت لهم اخوان لقيت فلوس على الشارع على السريع العام، وهاي البسطه مالتي، على صاحب الفلوس يجيني البسطه ياخذن حلال امه وابوه. قلت بين ما يجون نشرت الصورة والفيديو على الفيسبوك. بعدين هنا أنا ظليت اسبح بالبحر، طلعت من البحر لقيت لك هاي العالم كلها ملتمه تقول لي الفلوس مالتي، وصارت عركة من المحل كلها تصيح الفلوس مالتي، انا مالتي الفلوس، وحرت المن انطي الفلوس بصراحة. وهنا أنا جيت واحد قال لي ما اطلع من هذا ما تجيب الفلوس، قلت لك انت تهددني، كان اضربه بال pump action، ضربته بال shotgun كان.